عليكم، كدايرين؟ بخير، هانيين، الصحة، لاباس؟ اليوم واحد الفيديو ديال la sauce، ديال ماشي la sauce، ديال الكيتشوب، طريقه الكيتشوب. غادي نوريها لكم الطريقة ديال الكيتشوب، غادي نوريها لكم. المطيشه غتشدوها، ما ديروش لها بحال الطريقه، انا نوريكم عشان انا زربت في الفيديو. المهم غادي نوريكم كلشي. مطيشه تشديها، تقردي على جوج وديريها، مديها في كاسرونه بحال هكا، ياك؟ ما ديري فيها لا ما لا والو. ديري مطيشه بحال هكا، ماشي بحال هكا. غتشديها، غتقرديها وديريها. من غادي ديريها مرة مرة ضربها بالفرشيط تطيب. ملي تشوفها طابت المطيشه، غتشديها، غطحنيها في Moulinex. من غادي تطحنيها في Moulinex، غتصفيها في الصفايه، غتحيدي ديك الزريعه، بحال هاد الزريعه، شفتوا هاد الزريعه؟ تحيدوا الزريعه. من غادي تحيدوا الزريعه، غتشدو عاوتاني ديروها في الكاسرونه وديروها في البوطه تا طيب، وديروا كاس، 2 معالق ديال السنيده، وشوية الملح وشوية ديال الزيت. تبقاو تضربوا، تحركوا تحركوا تحركوا، تولي لكم بحال هاد الطريقه. يعني نوريكم بحال هاد الطريقه. شفتوا؟ شفتوا؟ شفتوا بحال هاد الطريقه؟ مطيشه ما ديروا لا ما لا والو. غتشدوا مطيشه وغادي ديروها بحال هكا. غنوريكم بلاتي. دابا مثلا بحال هذه هي مطيشه، بحال هذه هي مطيشه، غتحطها بحال هكا، غتقرديها. مثلا حنا تنوريكم، مثلا تشدوا مطيشه، غتقردوها على ثلاثة وتحطوها بحال هكا، تحطوها. من غادي طيب المطيشه، من غادي طيب المطيشه، غتشدوها، طحنوها. من طحنوها، تصفيو الزر، تحيدو ديك الزريعه. من غادي تحيدو ديك الزريعه، غادي ديروا شوية السنيده، شوية الملح، شوية الزيت، 2 معالق ديال الزيت و2 معالق ديال السنيده وشوية الملحه، صافي. تبقاو تضربوا، تيولي لكم بحال هكا. شنو صايبت الاول، مازال غادي نصايب هاد الثاني. المهم انا وريتكم الطريقة كيفاش، ها نتوما شفتوا. نتمنى تعجبكم. وها نتوما مطيشه ديروا لها بحال هكا. دابا انا غادي نصفيها، غادي نحيد لها الزريعه باش غادي ندير شوية السنيده وشوية الزيت وشوية الملحة وانا نوريكم. انا راه وريتكم، ها نتوما شفتوا، تنسى بحال هكا. ونوريكم حتى الكيتشوب. دابا هذا هو الكيتشوب، هذا كيتشوب مايونيز. غادي نوريكم مايونيز. هذا كيتشوب، هذا كيتشوب كما تشوفوا، هذا هو كيتشوب. شفتوا؟ بلا ما تشريو قرعه، طيبوا غير في الدار. شفتوا؟ المهم ما تنساوش like، commentaire، وشكرا لكم بزاف. هذا كيتشوب ومايونيز غادي نديرو.